To a new video in physics. In this video, we will complete lesson 2 and we reach to forces on charged objects. أهلا وسهلا أعزائي الطلاب صف السادس أو صف 12. اليوم عندنا محاضرة جديدة فيما يخص lesson 2 تكملة ل lesson 2. The process of charging a neutral object by bringing a charged object near it's called charging by induction. هنا عندنا تعريف بالنسبة ل charging by induction اللي هو الشحن بواسطة الحث. هذا هو تعريف للشحن بواسطة الحث. The process of charging a neutral object معناها بأنه هو عملية شحن الجسم المتعادل by bringing a charged object near it's called charging by induction. هو عملية شحن الجسم المتعادل بواسطة تقريب جسم مشحون من هذا الجسم المتعادل. تسمى هذه العملية بعملية الشحن بواسطة الحث. The process of removing excess charge by connecting an object to earth is called grounding. هنا همين عندنا تعريف بالنسبة ل grounding اللي هو التأريض. تأريض يعني ربط الجسم إلى الأرض. فالتعريف هو the process of removing excess charge هو عملية إزالة الشحنة by connecting an object to earth بواسطة ربط الأوبجكت الجسم إلى الأرض. تسمى هذه العملية بالتأريض. Now we have Coulomb's law. According to Coulomb's law, the magnitude of the force between point charge QA and point charge QB separated by a distance r is proportional to the product of the magnitudes of the charges and inversely proportional to the square of the distance between them. It can be written as follows: Coulomb's law, F equal to K QA QB over R square. شنو معنى هذا الكلام؟ طبعا هسه بهذه المحاضرة راح نبدي بقانون كولوم. فحسب قانون كولوم يقول the magnitude of the force between point charge QA and point charge QB. يعني هو طبعا هذا ممكن انه نقول كتعريف بالنسبة لقانون كولوم، فهو مقدار القوة force القوة بين الشحنة QA. رمز للشحنة ممكن احنا نقول QA، ممكن نقول Q1، ماكو أي مشكلة. فبتوين point charge QA and point charge QB هو مقدار القوة بين الشحنة QA و QB separated by a distance R، اللي راح تكون هذه الشحنتين مفصولة بمساحة مقدارها R is proportional to the product of the magnitudes of the charge and inversely proportional to the square of the distance between them. طبعا هو يقول انه راح تعتمد على حاصل ضرب الكتلتين، يعني انه هذه القوة الكهربائية بين الشحنتين راح تعتمد على حاصل ضرب هذه الشحنتين. طبعا معناه انه تعتمد عليها، يعني تتغير وياها طرديا، كل ما زادت الشحنات كل ما زادت القوة. and inversely proportional to the square of the distance between them، وتتناسب inversely يعني عكسيا to the square of the distance إلى مربع البعد بين الشحنتين. وممكن أن يكتب بهذه الصيغة. هذه الصيغة هي قانون كولوم اللي هي F تساوي KQAQB over R square. The electric force, like all other forces, is a vector quantity. القوة الكهربائية حالها حال كل القوى اللي عندنا، فتعتبر هي كمية اتجاهية. Force vectors need both a magnitude and a direction. يعني بأنه القوة أو متجه القوة يمكن أن يمثل بالمقدار والاتجاه، باعتبار أنه هي القوة كمية متجهة فلذلك تكون لها
مقدار واتجاه. However, the Coulomb's law equation gives only the magnitude of the force. بالرغم من أن قانون كولوم هو أو معادلة قانون كولوم نقدر نستخلص من عندها فقط القيمة مقدار هذه القوة. يعني أنه أنا لما أطبق قانون كولوم أقدر أحسب القوة الكهربائية بين الشحنتين. أما إذا أريد أحسب الاتجاه فراح تكون لها قوانين أخرى. To determine the direction, you need to draw a diagram and interpret charge relations carefully. إنه حتى إحنا نعرف الاتجاه بالنسبة للقوة الكهربائية، فلازم إحنا نخلي فد متجه توضيحي للشحنتين. يعني مثلا إنه هنا بهذه الأشكال عندي هنا شحنة موجبة وهنا شحنة موجبة بين الشحنة الأولى اللي هي A والشحنة الثانية اللي هي B. فنلاحظ بأنه أكو سهم واحد عكس الثاني. هذا دليل على أنه الشحنة أو عفوا القوة هنا بين الشحنتين هي قوة تنافر. أما هنا بهذا الرسم الأسفل عندنا اللي هي الشحنة A راح تكون موجبة وشحنة B هي شحنة سالبة. فنلاحظ بأنه هنا السهم يكون متجه رأس السهم متجه على الشحنة الأخرى. هذا دليل على قوة التجاذب، باعتبار أنه هنا أنا عندي الشحنتين مختلفة فتكون قوة تجاذب بين الجسمين. The SI standard unit of charge is called a coulomb C. يعني أنه وحدة الشحنة هي إحنا نسميها بكولوم. ال SI هو حسب النظام الدولي يعني للوحدات، فإنه وحدة الشحنة هي كولوم رمزها C. One coulomb is the charge of 6.24 times 10 to power 18 electrons or protons. يعني الكولوم الواحد يعادل شحنة 6.24 في 10 أس 18 إلكترونز. هذا المقدار كله لو أجمعه من الإلكترونات راح يعادل لي كولوم واحد فقط. The charge on a single electron is minus 1.602 times 10 to power minus 19 coulomb. هنا طبعا هذا الرقم جدا مهم انه لازم ينحفظ. يقول بانه شحنة الالكترون تساوي سالب 1.602 في 10 أس سالب 19. راح تمر علينا مسائل ما راح ينطينا بيها مثلا شحنة الالكترون، هذا حتى يكون احنا الرقم لازم حافظيه فنعوضه بالمسألة. The magnitude of the charge of a single electron or proton is called the elementary charge. طبعا هنا تعريف بالنسبة للشحنة الأولية أو الشحنة الأساسية. تعريفه هو the magnitude of charge of a single electron or proton، يعني قيمة الشحنة للإلكترون الواحد أو البروتون الواحد، فنسميها ب elementary charge اللي هو الشحنة الأولية. The charge on a single proton is 1.602 times 10 to power minus 19 coulomb. يعني بأنه نفس الكلام اللي حكيناه بالنسبة للإلكترون نفسه حيكون بالنسبة للبروتون، فإنه شحنة البروتون الواحد راح تساوي 1.602 في 10 أس سالب 19. أيضا ممكن أنه ما ينطيني إياها بالمسائل فتكون لازم أني حافظها حتى أعوضها بالمسألة. That is the magnitude of the charge of a proton is equal to the magnitude of the charge on an electron. طبعا هنا يقول بأنه قيمة الشحنة بالنسبة للبروتون فهي راح تساوي قيمة الشحنة بالنسبة للإلكترون. طبعا لهنا ينتهي عندي بالنسبة لي lesson 2. يبقى عندي فقط المسائل إنه إن شاء الله راح نسوي عليها درس آخر. بنهاية كل lesson راح تكون عندي مجموعة من الأسئلة، أتمنى من عندكم إنه تجاوبوها وبعدين ترسلوها إلي. بالنسبة للأسئلة إنه مثل ما أخذنا بلسن 1 إنه راح أقرأ فقط السؤال وأترجمه، أما بالنسبة للاختيارات فكلها حتكون عبارة عن كلمات مرت علينا خلال اللسن،
فالمفروض أنه يعني المفردات أنتم تعرفوها، فقط في حال أنه إذا أكو كلمات جديدة راح أترجمها. هنا عندنا الكويز. Question number one. Why do the leaves of the electroscope move apart when a positively charged object touches the knob؟ يعني لماذا أنه هذه الأوراق بالنسبة للإلكتروسكوب للكشاف الكهربائي تتباعد عندما يلامس شحنة موجبة إلى المقبض بالنسبة للإلكتروسكوب؟ شنو السبب أنه يخلي هذه الورقتين تتباعد عن بعضها البعض؟ هنا أنا عندي مجموعة اختيارات تختارون من عندها الاختيار المناسب. Question number 2. A neutral object is given a negative charge when it's touched by a negatively charged object. What is the name of this process؟ هنا لما يكون عندي جسم متعادل اكتسب negative charge الشحنة سالبة عندما يلامس جسم آخر مشحون بشحنة سالبة، فشنو نسمي هذه العملية؟ هذا عندنا إنه كان تعريف أيضا من خلال الفصل مالتنا، أو ممكن كانت عندنا أيضا كتجربة، فمن خلالها هذا شنو أسميها هذه العملية؟ واحدة من هذه الاختيارات الأربعة. Question number 3. How does doubling the distance between two charged objects affect the electrostatic force between them؟ إنه في حال مضاعفة المسافة بين جسمين مشحونين، فشنو التأثير اللي راح يصير على القوة الكهربائية؟ عفوا القوة الكهرومغناطيسية. وأيضا هنا راح تكون عندي مجموعة من الاختيارات. بالنسبة لهذا السؤال، هذا السؤال ممكن أن يحل رياضيا، فنطلع أنه في حال أنه أنا ضاعفت المسافة اللي هو الR سكوير، إذا ضاعفته شقد ممكن أنه راح تساوي لي القوة، نحلها رياضيا وبعدها نعرف أنه أي اختيار يكون هو الصح. Question 4. Sphere A has a charge of positive 2 times 10 to power minus 4 coulomb. Sphere B has a charge of 3 times 10 to power minus 4 coulomb. What's the force on the sphere B if the spheres are 4 centimeter apart؟ هنا أنا عندي كرتين مشحونتين. الكرة الأولى مشحونة بشحنة موجبة مقدارها 2 في 10 أس سالب 4 كولوم، وعندي شحنة ثانية مشحونة بشحنة مقدارها موجب 3 في 10 أس سالب 4 كولوم. ما قيمة القوة بين الشحنتين إذا كانت البعد بينهما هو 4 سنتيمتر؟ طبعا من خلال قانون كولوم راح نحل هذا السؤال ونطلع أي واحد من هذه الاختيارات هو حيكون الاختيار الصحيح. وطبعا هنا لازم نلاحظ بأنه what's the force on the sphere B؟ يريد القوة على الكرة الثانية اللي هي كرة B. The last question is what's happening to the electroscope؟ هذا آخر سؤال عندنا اللي هو ماذا سيحدث للإلكتروسكوب لو كان هذين العمليتين صايرة على الكشاف الكهربائي. هنا عندنا كشاف كهربائي، وهنا عندي جسم مشحون بشحنة سالبة، وبعدها عندي شخص لازم هذا الكشاف الكهربائي. فمن خلال هذه الصورة شنو ممكن أنه راح يصير للكشاف الكهربائي؟ طبعا لهنا تنتهي محاضرتنا لهذا اليوم. إن شاء الله حتبقى عندنا محاضرة حتى نحل بيها المسائل اللي عندكم بالكتاب، فنلتقي على خير إن شاء الله.